Bonjour. Alors, dans cette vidéo, je vais présenter les notions de base, ce qu'il faut connaître, ce qu'il faut retenir dans la leçon consacrée aux vecteurs et translation. Alors, في هذا الدرس المفاهيم الأساسية اللي خصكم تعرفوها واللي خصكم تميتريزيوها هي l'égalité de deux vecteurs. Alors d'abord إلا بغيت نتكلم على l'égalité de deux vecteurs خصني d'abord نتكلم على اشنا هي فيكتور. اش كنقصد بفيكتور؟ فيكتور هو واحد ديبلاسمون en général un vecteur كنمثلها بدو بوين en général AB par exemple ou la BC ou la CT. Prenez deux lettres وكنمثل فوقهم ان فليش dirigé de gauche à droite toujours. هذه هي لو فيكتور. باش كنرمزوا ليها ما كاينش عندنا في الرياضيات شي رمز داير بحال هكا. الفيكتور اون جينيرال لا كونفونسيون ديال لي ماتيماتيسيان كيشيماتيزيو ان فيكتور ب دو بوين ولا ان سول لتر وفوقو فليش ديريجي دو غوش فيغ لا droite. هاد لا نوتاسيون ما غتشوفوهاش في هاد النيفو. حنا غادي نتكونسونطرو على ان فيكتور اللي فيها دو بوين كومبوزي دو بوين وفوقها فليش على هاد الشكل. دونك هاد الكروندور هذا كيتسمى ديبلاسمون. من جا لا نوسيون ديبلاسمون هذا قال لك اسيدي راه هو لو ديبلاسمون. يعني مثلا كان عندي واحد لوبجي هنا وحركته اسيدي لهنا. دونك هاد لو بوين دو ديبار كانت في الاول هنا وتحركات لي هنا. ايوا سيدي قال لك هاد الالي كانت هنا ديبلاساتو جات لهنا ابريم. راه ممكن انني نغوبريزونتيها ماتيماتيكومون بار دو بوين اللي غادي يكونوا هما ا ابريم وندير عليهم فليش على هاد الشكل باش يمكن ليا نقراها بلي راه لو بوين ا ايتي ديبلاسي او بوين ا لو ديبلاسمون كان دو ا vers ا. وهنا من جانا لي كارactéristiques d'un vecteur وكنقولوا بلي un vecteur il est caractérisé par trois choses. دونك عندنا premièrement عندنا لا نورم ديالها يعني قداش هاد التحرك. يعني الا تحركات لي هاد لو بوين ا من هنا لهنا خاصني العبار نشد مسطره ونشوف العبار نشوف لا ديستانس اللي هي ديبلاسات بها هاد النقطه من هنا لهنا اللي كانت هنا وصلت لهنا شحال هاد لا ديستانس باش هي ديبلاسات دي. دونك هذا كنسميه هاد لا ديستانس اللي كنسميوها لا لونغور ا بي ou bien la norme AB sans vecteur. هنا راه كنتكلم على ديستانس. لا ديستانس توجور en général لا ديستانس ممكن نسميها بي او لا نسميها ا بي بحال سي لا ميم شوز. كنسميها لا لونغور ولا كنسميها لا نورم. دونك او بيان لا ديستانس en général. من بعد كيجي الدوزيام كاركتيرستيك اللي هي لو سونس. هي هاد الفليش هاد الفليش كنديرو بوغ انديكي لو سونس. اش كيعني لو سونس؟ كيعني رانا ديبلاسيت من هاد لوريجين من هاد النقطه هاد النقطه فيغ هاد لي دو بوين ou bien les trois points qui indiquent le sens. يعني toujours il faut prendre de A vers après. وكتجي la dernière caractéristique هي la direction. La direction en général نتوما في هذا النيفو يلاه كتكلموا على لي فيكتور اللي كنشيماتيزيوهم بدو بوين غتقول ليه سيدي la direction راه هو la droite AB. la droite A' ou la AB اللي عندي فيكتور AB. دونك ou AB. دونك en général هذا هو لا نوسيون فوندامونتال ديال ان فيكتور. ان فيكتور هو واحد لا غراندور اللي كنميزو بثلاثه الحويجات. كيانديكي ان ديبلاسمون يعني من واحد النقطه لواحد النقطه اخرى وكيهمنا فيه لو سونس فين من انا ديبلاسيت اشنا هي لو بوين دو ديبار اللي كنت فيها وفين مشيت. ومن بعد كيجينا لا دغوات يعني اشنا هي الطريق اللي خديت يعني لو سيبور علاش انا تحركت. فوالا ان جينيرال غروسو مودو لا نوسيون ديال ان فيكتور.
كتجينا لا نوسيون الاولى اللي خصنا نتعرفوا عليها هي لا نوسيون دو ليغاليتي دو دو فيكتور. الوغ حنا دابا شفنا الفيكتور اللي كاركتيريزي اللي ديفيني بار 3 choses. دونك les notions fondamentaux, les caractéristiques fondamentales d'un vecteur هما هادو. دونك غادي تهمنا دابا نتكلموا على l'égalité de deux vecteurs. Alors il y a deux définitions pour définir ou pour parler de l'égalité de deux vecteurs. إلا تكلمت على l'égalité de deux vecteurs راه كنتكلم على تساوي متجهتين. تساوي متجهين كنقصد راه المتجهه الاولى كتساوي المتجهه الثانيه. كيفاش غندير ليها؟ كيفاش خصني انا نميتريزي هاد لا كيسيون؟ الا تحط لي هاد لا كيسيون كيفاش خصني نجاوب عليه؟ خصني دابور il faut retenir les deux définitions ديال l'égalité اللي كاينين في l'égalité de deux vecteurs. كنتكلموا كاين الديفينيسيون الاول تيقول لك deux vecteurs sont égaux s'ils forment un parallélogramme. هذا هو la première définition. Deuxième définition, deux vecteurs sont égaux s'ils ont les mêmes caractéristiques, c'est-à-dire si les caractéristiques des deux vecteurs sont identiques. Alors on chauffe la première définition, dire que AB نقول أن AB كتساوي CD revient à dire ou bien est équivaut à quoi? Est équivaut à il faut former un parallélogramme. Parallélogramme هو واحد متوازي الأضلاع. متوازي الأضلاع إلا بغيت أنا نرسمو راه خصني نانديكي 4 بوين، يعني خصني 4 ديال النقط. 4 النقط ملي غنجيبهم من هاد لي دو فيكتور اللي كنتكلم على التساويات ديالهم. دونك ولكن المهم في ان باراليلوغرام هو ترتيب النقاط. اون جينيرال كنمشيو في هاد لو سونس ولا هاد لو سونس، ولكن كنطلق من واحد النقطه وكنخصني نرجع ليها. دونك il faut parcourir tous les points. دونك هنا المشكل اللي خصكم تردوا معاه البال هو كيفاش غنديفيني ان باراليلوغرام ابارتير دي دو فيكتور. غادي نشد الفيكتور الاولى غادي نحطها، ولكن نحيد هاد الفليش. فوالا نحط هاد ا بي ها هي، وخصني دابا دو بوين اخرين غنجيبهم من سي دي، ولكن الفو انفيرسي. غادي نوضع دي هي الاولى غادي نتبعها سي. دونك دي سي. Donc voilà la définition de l'égalité de deux vecteurs à partir d'un parallélogramme. Il équivaut à quoi? À ABCD. ABDC est un parallélogramme. Voilà, هذا هو la première définition. يعني اللي قال لك في لا كيستيون en général, la question اللي كتبروبوزا هنا ولا اللي كطرح هو تيقول لك ديسيني ان فيكتور تيل كو ا او ايت ايغال باغ اكزومبل ا بي. هو تيعطيك تريونغل ولا تيعطيك كاري ولا تيعطيك ريكتونغل en général une forme géométrique bien déterminée وكتشد واحد الفيكتور منه تيقول لك ديسيني ان فيكتور. alors ici de dessiner le vecteur AE tel que AE est égal par exemple BC. دونك هنا خاصك تميتريزي هاد لا كيستيون هاد لا ديفينيسيون هذا. ممكن تستعمل هاد لا ديفينيسيون هذا وممكن تستعمل une autre définition. دونك غادي نشوفوا ان اكزومبل على لا كونستركسيون جيومتريك. دونك dire que AB est égal à CD revient à dire, donc implique, on va écrire implique que donc إلا كان عندي دو فيكتور سون ايغو هذا يستلزم يعني واجب عليا انني نتحقق من شي حويجات اللي هما هادو اللي غنذكرهم هنايا. دونك غادي برومييرمون خاصني نقول باللي راه عندهم لي دو فيكتور عندهم ميم ديستانس، يعني ا بي راه خصها تساوي ليا سي دي، يعني لا ديستانس اون جينيرال نتوما كتعبروها سوا بلو كومبا ولا بلا ريغل غراديوي. دونك هنا ايتيكيفو ا بي خصها تكون تساوي سي دي. هذه هي لا بروميير كاركتيرستيك. دونك la notion ديال la distance.
والكاركتيرستيك الثانيه هي لو سونس، يعني راه غادي خصهم يكون عندهم ميم سونس. ولكن ابخي لو سون افون لو سونس خصني نتكلم على لا ديريكسيون، لان لا ديريكسيون اللي كتهمني افون لو سونس. دونك il faut dire que ils ont même sens. ولا السونس اش تكلمنا على السونس قبيله، تكلمنا على السونس قلنا بلي لو تكلمنا على لا ديريكسيون ماشي على لو سونس. تكلمنا على لا ديريكسيون قلنا راه لا ديريكسيون دان فيكتور هو لو سيبور ديالها. الوغ هنا عندي دو فيكتور، عندي ا بي وعندي سي دي. دونك لي دو فيكتور en la même direction, c'est-à-dire que les deux supports مالهم sont parallèles يعني متوازين، ماشي كونفوندي، ماشي بالضروري يكونوا كونفوندي، ممكن يكونوا كونفوندي وممكن انهم يكونوا متباعدين، ولكن خاصني نقول باللي راه ا بي خاصها توازي سي دي. هذا هو الشرط الاول اللي خصني نتحقق منه. دونك هنا الى عطاني واحد لا كيسيون قال لك ديسيني واحد لو فيكتور تيل كو هذيك لو فيكتور كتساوي فيكتور اخرى، خاصك تمشي ديسيني دابور هذيك لو فيكتور اللي كتكون عندك في لا فيغور، كتجبدها من لا فيغور. مثلا نعطيك تريونغل هكا A B C، donc c'est un triangle. Dessiner CE, donc CE, on cherche le point E tel que CE est égal à AB. Déjà عندي AB, donc je dessine, je complète le support de AB. ومن بعد je dessine la parallèle à AB passant par C بحال هكا. ومن بعد il faut déterminer le sens. Donc la dernière chose qu'il faut bien préciser, c'est le sens. Donc le sens, même sens, elles ont un même sens, même sens. Voilà. Maintenant, je vais vous donner un petit exemple sur la construction. On va utiliser ces définitions afin de vous montrer comment. Donc, afin de vous montrer comment utiliser ces expressions. Si par exemple je veux schématiser un triangle arbitrairement, un triangle ABC, donc مثلث قائم الزاوية ولا quelconque. Donc ABC est un triangle, ABC est un triangle. La question c'est donc essayer de tracer ou bien de dessiner, donc construire. La première question, construire par exemple CD ou bien CF, le vecteur CF tel que d'abord construire F, on cherche à construire F tel que CF est égal par exemple à AB. Voilà, AAB. Donc هنا في هاد لا كيسيون فاش غيعطيني انا راه كاينه عندي واحد لو فيكتور. هو اصلا في الاول تيعطيك تيقول لك مثلا انا عندي ا بي سي تان تريونغل، انا رسمته دونك هذا راه معطى، هذا عندي في التمرين كاين. دونك اش غادي نخرج منه؟ غادي نجبد منه واحد الحاجه اللي هي ديجا عندي، هي ا بي. وفي هنا راه عندك ا بي ها هي. غادي نجي تقدر تكولوريها ولا تشيماتيزي بلي عندك لو فيكتور هذا. دونك ا بي ها هو لوريجين ديالها، ها هو لا فان ديالها، يعني لو بوين دو ديبار، لو بوين داريفي. فوالا. ومن بعد خصني نقلب على واش كاينه شي بوين اخرى هنا في لا فيغور. وي كاينه هي سي. خاصني دابا ماتنون il faut trouver اف. و ستروف اف. دونك هنا ممكن نطبق كاين اللي غادي يمشي يطبق لا ديفينيسيون الاولى، غادي يقول راه ا بي دي سي تان باراليلوغرام. ا بي دي سي غادي نقول راه سي اف بي ا est un parallélogramme. ولا ممكن نقراها من هنا، يعني نوضع ا بي ونانفيرسي هادو ونقول ا بي الا قلت ا بي غادي نقول اف سي est un parallélogramme. Voilà, c'est la même chose. A B F C هذه راه ممكن نقراها في هذا لو سونس وممكن نقراها في هذا لو سونس، يعني سي لا ميم شوز. دونك ممكن نقول سي اف بي ا est un parallélogramme ou bien A B F C est un parallélogramme. Dans les deux sens sont justes. Donc commençons par comment dessiner
هذا le parallélogramme formé par هذا ممكن دابا si tout simplement il faut prendre le compas و dessiner parallélogramme الا خصك غير بوين وحده راه سهله كيفاش كدير ليها كتشد هاد لا ميزور هذا دونك انا عندي باراليلوغرام خصو غير نقطه وحده النقطه وحده انا عندي 3 ديال النقاط دونك فوالا كناخذ هاد لا ديستونس هادي لا ديستونس ا بي غادي نشدها هكا وغادي نجي نحط هاد لا بوينت نحطها على سي et je dessine un arc et par la suite je cherche à dessiner quoi donc هاد لا ديستونس هادي لا ديستونس سي ا هنا راه كنتكلم غير على لا ديستونس ما كنتكلمش على الفيكتور في الرسم كنتكلم غير على لا ديستونس من ا ل بي ولا من بي ا سي لا ميم شوز دونك هي لا ديستونس ا سي ou bien سي ا غادي نجي نحط هاد لا بوينت هادي نحطها هنا اون ديسيني واحد لارك و الانترسيكسيون ديال لي دو زارك كيعطيني لو بوين اف فوالا هذه هي الطريقه الاولى كيعطيني لو بوين اف اللي غتكون هنا فوالا و ابري جو كونكلي كو ا بي اف سي ايت ان باراليلوغرام هذه الطريقه الاولى يعني الطريقه اللي غادي نستعمل فيها لا ديفينيسيون الاولى ديال كو دو فيكتور سون ايغو سي فورم ان باراليلوغرام الطريقه الثانيه كاين اللي غتعجبو الطريقه الثانيه كاين اللي غيفضل الطريقه الثانيه كيفاش كنديرو كنمشي اسيدي غادي نتخصي هاد لو فيكتور ديالي هاد لو فيكتور اللي هي ديجا كاينه ا بي غادي نجي نتخصي لا بيربونديكولير عليها الوغ لا بيربونديكولير انا ديجا ديسيني هاد لو تريونغل جي شوزي ديسيني هاد لو تريونغل ريكتانغل انا او ديبار ولكن الا ما كانش ريكتانغل اش غادي ندير غادي نجي برولونجي هاد لا دروات هذا ونرسم لا بيربونديكولير عليه اون بوينتيي لانه غادي يكون غير واحد لا دروات مساعد باش نرسم لا بيربونديكولير ديالي فوالا بهاد لا فاصون et par la suite je dessine la perpendiculaire à cette perpendiculaire passant par C voilà la perpendiculaire à cette perpendiculaire passant par C كنحط هاد الكوتي هذا على هاد لا ضوات اللي انا رسمتها هكا وكنجليسي حتى نوصل لو بوين سي دونك فوالا ها هي لو بوين سي كنرد بالي معها وهنا خاص يكون هذا اليني هنا باش نديسيني هاد لو فيكتور هادي و جو ريسبي vous devez respecter le sens voilà هنا نشوفوا لو بوين فين غتجيني دونك ما جاتنيش علاش لان اصلا هذا في واحد هذا تيتحرك ولكن راه les deux méthodes sont justes يعني vous pouvez utiliser le compas ou bien l'équerre les deux outils sont préférables donc il faut bien maîtriser à utiliser les outils géométriques donc ici il faut prendre la distance غادي ناخذها encore بهاد l'équerre donc هنا j'ai dessiné premièrement j'ai dessiné la parallèle à AB passant par C اللي هو هذا من بعد غادي نقول خصني نتكلم على لا ديستونس يعني غادي نشد لا ميزور ديال ا بي ونمشي للسي اف نديرها هي هذيك دونك غادي نماركي لا ديستونس ديالي هنايا فوالا برومييرمون غادي نماركي لا ديستونس ا بي بليكير دونك انا فوالا هاد النقطه وهاد النقطه et par la suite je dessine donc ها هي لو بوين اف غتكون كيلكو بار هنا هذيك هي لو بوين اف وبقات ليا
علاش اختاريت انا اف هنا؟ لان عندهم ميم سونس. شوفوا معايا هنا لو سونس ديال ا بي. دونك اشنو هما اللي عندهم ميم سونس؟ ا بي مع السي اف عندهم ميم سونس. فين هو لو سونس ديال ا بي؟ دو ا فير بي، بحال هكا غادي هابط هكا، وتا هذا راه خصو يهبط هكا. دونك راه السي اف خصها تكون ديريجي فيغ لو با، غتكون هنا. فوالا ها هي لو بوين اف. فوالا. Si fini aujourd'hui pour cette première présentation sur l'égalité de deux vecteurs, les notions fondamentales d'un vecteur. Alors à la prochaine, nous aurons l'occasion de voir la multiplication d'un vecteur par un nombre réel.